السلام عليكم. المتتبعين ديال قناة بغيت نخدم. اليوم ان شاء الله غندوي لكم على واحد الخدمه اللي سي لا بروميير فوا اللي كندويو عليها في لاشين ديالنا. ماشي لا بروميير فوا مي حيت بون لو ميتي ديال ديليغي ميديكال. دونك بالنسبه للناس اللي انتريسي بهذا لو ميتي، دونك هاد لا فيديو الاولى اللي غتكون على هاد لو ميتي. بيان سور كيف ما درنا مع بزاف د لي ميتي الاخرين، غادي نحاولوا او فور ا مزور كو نتوما كطرحوا اسئله كونسيرنون هاد لو ميتي، غادي نجاوبكم دي فيديو اكسيتيرا. علاش قلت ماشي لا بروميير فيديو؟ حيت ديجا تريتيت لو سوجي ديال لو ميتي ديال كوميرسيال تيران. Et puis c'est un peu près la même chose, d'accord? غير هادي سي كاين quelques particularités اللي غندويو لهم دابا. Alors, déjà, c'est quoi le délégué médical? Le délégué médical, c'est qu'on voit l'intermédiaire, mais bien un laboratoire qui a quelques gammes des produits. Et le médecin ou les médecins qui sont par la suite tenus باش انهم يكتبوا داك الدواء للناس باش يشريو etc. Mais تبقى l'intérêt ديال بصح هو intérêt purement commercial. اللابوراتوار كيبغي يبيع الدواء ديالو، و bien sûr الميدسان كيبغي بارفوا ياخد لا كوميسيون ديالو. حيت بون ابخي غنشرح لكم بلي ماشي كاع لي ميدسان كياخدو لا كوميسيون فلوس، داكور. توت فاسون يعني اللابوراتوار كيبقى هو ستادير l'intermédiaire entre، ولا كيبقى داك باردون داك ماشي لابوراتوار مي بلوتو le délégué médical هو qui est tenu d'assurer ديك la relation entre le laboratoire et bien sûr le médecin. بحال دابا كانت شي بوزولوجي جديده ولا شي ريكومونداسيون جديده، سي شارج او délégué médical انه يمشي ويشرح لك الميدسان etc. Alors pour commencer, pour تخدم délégué médical خصك تخلص واحد لا فورماسيون. دونك عكس لي سونتر دابيل، لا فورماسيون في ديليغي ميديكال ديما كتخلص، يعني ما كاينش شي واحد كيدير لك فابور، داكور. الثمن كيمكن ليه يمشي من 10000 درهم ل 30000 درهم كوم موين. يعني هادو بحال قلت لكم يعني سي شي موين دو مارشي، مي جينيرالمون كتكون في ديك مليون ونص 2 المليون اكسيتيرا. دونك جينيرالمون بحال هكا باش تقدروا تلقاو اونتر كيمي شي هوتات اللي كيهبطوا حتى المليون، كيف ما تقدروا تلقاوها 3 المليون. اي سا سيطال سيغ واحد 10 موا ولا ان نون، ولا كل واحد والمده اللي كيدير عليها لا فورماسيون ديالو. دونك ابخي ما كتسالي لا فورماسيون، هذاك لورغانيزم اللي دار لك فورماسيون هو اللي كيعطي لو سي في ديالك لبزاف لي لابوغاتوار اللي عندهم لو بوزوان باش كيعيطولك ابخي تخدم معاهم، داكور. لي لابوغاتوار هنا فين خصكم تحضروا راسكم، حيت كاينين لي لابوغاتوار اللي محترمين واللي كبار اكسيتيرا، كتلقى عنده 4 5 ديال لي غان دو برودوي دوايات ديال بصح. دونك هذا كتبدا مع بان سالير مينيمال ديال 4000 درهم بلا نوت دو فري ديالك. الناس اللي ما كيعرفوش لا نوت دو فري هي لانديميتي على الغازوال ديالك ولا لي روبا ولا ديبلاسمون اكسيتيرا. ودايوغ هاد لا نوت دو فري سي بارمي لي زافونتاج اللي كاينين فهاد لو بوست، حيت هي بون en plus de la prime اللي كتاخد نتا على لي فون ديالك، et en plus du salaire de base ديالك كتخلص على ليسانس ولا المازوت اللي كتخسر في طوموبيلتك ولي زوط اللي كتبات فيهم، لي روبا اللي كتخسر اكسيتيرا. مي خصك تكون شويه نزق باش تشيط شويه الفلوس من المساله هذه. علاش؟ حيت لو سيستم كيفاش يكون ما كيعطيوكش اون بروفيزيون ديال المازوت وانت كتخسرها، لا. هاد الشهر كتبقى ترولي، وداكشي اللي روليتي هاد الشهر كيرومبورسيوك فيه الشهر الجاي، داكور. كيفاش كيحسبوا لك لو رومبورسمون اللي غيديروا ليك؟ سي باغ زون. بحال دابا انت مثلا ناخذ الاكزومبل ديال كازا مثلا اليوم انت عندك غير هاد لا زون هادي ديال حي المحمد كازا دو فاسون. دونك مثلا كانوا مديرين من زون اللي غير في كازا، هما على باس تيكونوا مثلا دايرين لك نهار كتكون عندك كازا tu es censé faire مثلا اكس كيلومتر، داكور. هما تيكونوا كيخلصوا جينيرالمون مثلا بالنسبه لي كومون ديراج لي لابوغاتوار اللي معروفين تيخلصوا بحال مثلا 2 درهم فاصل 40 سنتيم الكيلومتر، داكور. تيقول لك مثلا نهار كتكون في كازا حنا كنحسبوك ضربتي مثلا واحد 200 كيلومتر ولا ما بون 140 كيلومتر مثلا، ضربها في 2.40 هي الطن ديال الفلوس. دونك نهار اللي كتكون تبلانيفي فيه كازا راك كتدخل ولا كتحسب لك مثلا هذاك لو مونطون في لا نوت دو فري ديالك.
النهار الثاني مثلا تمشي بلانيفي المحمديه تيكونوا حاسبين لك عاوتاني كيلومتراج ابار. داكوغ. وانت كتبقى تجمع مثلا ضربتي 3 ايام في المحمديه، نهار في كازا اكسيتيرا، باش كتجمع كل نهار كتجمع لا نوت دو فخي ديالو باش كتجيك لا نوت دو فخي الشهر اللي من موراه. بالنسبه لا نوت دو فخي باغ موين كتجيك واحد 4000 درهم 5000 درهم، زعما هادي هي لا موين. زعما الشهر العيان كتجيك 4000 درهم، حيت فريمون كترولي. وهادي من المسائل خصكم توجدوا لها راسكم، حيت ديليغي ميديكال راه ما كيزكاش، كيرولي النهار كامل. راه سيغت كتبان لك ما عندكش بيرو، كتبان لك راك في طوموبيلتك، كتبان لك راك مرتاح، ولكن راه فيها تماره. وسورتو كو في الاول ما عندكش ان ريزو، يعني ديك 6 شهور الاولى مازال ما ديفلوبيتي حتى شي ريزو. امتى كتولي مرتاح؟ حتى كيولي عندك مثلا واحد 5 ولا 6 ولا 7 ديال الطبا تيكومونديو من عندك كرطونه في السيمانه ولا 2 كراط في السيمانه، تما كتولي مرتاح. تري بيان. هذا من جهه سي بارابور ا لا نوت دو فري. توجور بارابور ان فيت لي لابوراتوار خصكم تحضروا من واحد القضيه، سي كو كاينين سكون ابل لي بوات دو بروموسيون. داكوغ. شنو هما لي بوات دو بروموسيون؟ هما دي لابوراتوار ولكن صغار بزاف. يعني تتكون اون بواط اللي هي صغيره بزاف، عندها اون سول غام دو برودوي. داكوغ. وديك لا غام دو برودوي كتكون جينيرالمون يعني 3 فوا سور 4 كتكون ان برودوي كومبلي، دونك ان اليمون كومبليمونتير ولا ان كومبليمون اليمونتير. جو في اريفي. داكوغ. كتكون بحال دابا بحال داك التخلبيق ديال الالوي فيرا وتكدا، يعني ما كيكونش دواء، تيكون ان كومبليمون اليمونتير. وهاد لي بتيت بواط جينيرالمون هما اللي كيكون الصالار فيهم محقور، يعني 3000 درهم جينيرالمون بالنسبه لي ميور. كيتعطلوا في الخلاص، يعني كيمكن لك تبقى تضرب 3 شهور بلا ما تخلص. لا نوت دو فري ما كتجيكش الشهر اللي من موراك، كتجيك 6 شهور ابخي يعني. المهم هاد لي بوتيت بواط هادو هما كيف ما ليكيفالون ديال الصابه في لي سونتر دابيل، يعني خصكم تحضروا راسكم منهم. يعني انت فاش كتمشي مثلا عند ايكول كتبروبوزي لك اون فورماسيون مثلا ب 15000 درهم، كتسولها كتقول لها شنو هما لي لابوراتوار اللي كتخدموا معاهم، باش كتمشي انت كتقلب في انترنت وكتشوف واش داك اللابوراتوار كيبروبو زعما كبير وكيبروبوزي دوايات كثار اكسيتيرا، ولا اون فيت شي اون بوات دو بروموسيون عندها برودوي واحد اخر عندنا براسنا. داكوغ. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لا نوت دو فخي في لي بتيت بواط هكا دو بروموسيون. ما كتكونش 5000 ولا 4000 درهم، كتكون واحد 1000 درهم 1500 2000 كاع، الا زعما الا كثرتي كاع. بالنسبه للديليغي ميديكال خاص تكون عندك طوموبيل. هادي غير بوغ انفورماسيون. كاينين كيلكو فاسيليتي بالنسبه لكيلكو سونتر اللي كيديروا لك ولا كيلكو لابوراتوار كيكونوا مثلا عندهم كونفونسيون مع شي بنكه ولا شي حاجه، كيعطيوك كريدي بانتو بريفيرونسيال. مي جينيرالمون خاص تكون عندك اون فيت طوموبيل ديالك. الناس اللي كيسولوا على واش لي ستادير لي لابوراتوار كيعطيو طوموبيل ولا لا، اون فيت كاينين في المغرب كامل. زعما الا حسبنا ماجورينا كاع غتلقى واحد ستادير 4 ديال لي سونتر ولا لي لابوراتوار اللي كيعطيو طوموبيلات، يعني 4 ولا 2. ولكن ديغيير كتكون لا نوت دو فخي قليله، يعني كيهبطك واحد 1000 درهم 1500 درهم. علاش؟ حيت عاطيك طوموبيل هما، اي دوكو كيعطيوك مع البروفيزيون ديالها. فوالا. بارابور اون فيت قبيله دويت لكم على لي ميدسان كيفاش كيتخلصوا. يعني لا بون انت كتوشي بريم اون سيرون بيان سور ستوك اللي كتبيع. باردون. وبالنسبه لي ميدسان ماشي كاملين كيتخلصوا بدي كوميسيون، فهمتي؟ كاين مثلا اللي تيقول لك جيب لي كرسي، كاين اللي كيقول لك جيب لي مثلا بولا، كاين اللي تيقول لك مثلا اعطيني اون كوميسيون يعني باغ بواط ريكومونداسيون. كاين اللي كيقول لك مثلا انا اعطيني بريزون شارج لذاك الكونغري الفلاني نحضر ليه. كاين اللي كيقول لك اجي دير لنا دي فورماسيون لهاد الجمعيه ديالنا ديال الطباء، فهمتي؟ سو سون دي فورمول و شارج ا توا ستادير اون طونك ستادير ديليغي ميديكال انك تلقى لا فورمول اديكوات باش انك لي ميدسان يتموتيفاو يخدموا معاك. الا عرفتي هاد خونا خاصه لا فورنيتور كتقول لي مثلا بيع لي قد نجيب لك مثلا مثلا ندير لك فورماسيون وتبقى تبريس ا كونديسيون كاع لي ميدسان اللي داخلين لهاد الجمعيه ديالكم يتونجاجاو انهم يبريسكري واحد 4 ديال البواطات في النهار مثلا اكسيتيرا. وانت كتبقى بيان سور تفيريفي اترافير دوك لي فارماسي اللي كيكونوا حدا لي ميدسان اللي خدامهم، كتسول واش انا نشتري من عندكم الدواء ديالي ولا لا.
اكسيتيرا. زعما هذا هو اون جينيرال لو ميتي ديال ديليغي ميديكال. كيبقى ان ميتي كي ني با فاسيل، كيبقى ان ميتي كي ريلاتيفمون ستابل. يعني الناس اللي كي بور لانستون ماشي بحال سوندر دابيل. سوندر دابيل شويه الناس اكتشفوه دو بخي وليماج ديالو هبطات. ديليغي ميديكال سي اون كور، تا هو ديتي واحد 5 سنين 6 سنين 7 سنين غتلقاو ليماج ديالو ديغرادات. علاش؟ حيت بقوه ما ولاو لي لابوراتوار اللي كي نو سون با سيريو، عاوتاني داك الدومين بدا كيتخسر وبدا كيخياب، مبقاش كيتيق فيه بنادم. عاوتاني دوك لي سونتر دو فورماسيون ديال ديليغي ميديكال قواو بزاف، ولا اللي جا كيدير فورماسيون ديليغي ميديكال. دونك هاد لو دومين بدا حتى هو كيخسر. ما بقاش فيه زعما تا هو المعقول بزاف. خاص الواحد يحضر راسو، وتيبقى حتى هو الناس اللي عندهم ان بون كوميرسيال، ولكن خاص يكون عندكم فريمون النفس الطويل والجهد، وتكونوا يعني محاربين. حيت في الاول صعيب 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 باش ديفلوبي ان ريزو ديالك. مي ابخي فاش كدير ان ريزو صافي كتولي داكشي الامور مزيانه. غير هو ناكد لكم انه سي ان ميتي اللي فيه كيما تنقولوا بالدارجه العاقه. يعني الا كنتي مزيان وعطيتي فيه راسك وتانفيستيتي فيه، مبقيتيش كتسمع للبشر بزاف ديال وراه عمرك ما غطفرو، وراه كتخلص فورماسيون غتخدم ما تقدرش تبيع، وراه الطبا تيخليوك كتسنى برا، وراه حكا سميتو قوا ولا ديال لي ميديكو، والترطب كتلقى صافي قنف ما كيستقبلهمش من الباب. اسيدي اسيدي اسيدي، داكوغ. الرزق ديالك مكتبو لك الله. واخا يكون 10,000 ديال لي ميديكال في السوق، تزاد عليهم نتايا غتاخد طاباغ دو مارشي. علاش؟ حيت ما كايناش شي خدمه ساهله. كيف ما كتمشي في سونتر دابيل تيقول لك مثلا بيع لي 3 في النهار، وكتبيع لواحد في فرنسا غير اترافير التليفون ما كيشوفكش حتى بوجهك كيدير. كيف ما كتمشي للبنكه وكيقول لك لوبجيكتيف انك تفتح 10 لي كونط في السيمانه وكتحلهم، داكوغ. كتجيب مرا شارفه وكتجيب هادي وكتجيب هادي وكتجيب هادي اكسيتيرا. دونك انت دابا غتفيق، تشرب قهوتك، تشد طوموبيلتك، والطبيب مورا طبيب مورا طبيب مورا طبيب مورا طبيب مورا طبيب، وان شاء الله يجيب الله التيسير. واحد الوقيته ان شاء الله الشهر الاول غتجيب 4000 درهم، الشهر الثاني 8000، ابخي غتبقى تجيب 15000 درهم 16000 درهم فاسيلمون ان شاء الله. و بو ديال 1 ان 2 ان 3 ans فاش غتكبر الريزو ديالك، علاش تلا واحد ل 8000، علاش باردون علاش تلا واحد ل 20000 25000 تبقى تدخلك فاسيلمون. و سي ان ميتي دافونيغ، يعني يمكن لكم ديروه كحرفه، فهمتيني، وتدخلوا ليه وتبقاو فيه ديما. نتمنى ان تكون هاد الفيديو قرباتكم اكثر من هاد لو ميتي ديال ديليغي ميديكو. داكوغ. الا عندكم دي كيسيون اخرين كونسيرون هاد لو ميتي عطيوهم ليا دابا ان شاء الله. حيت كيف ما كتعرفوا كملنا عام ديال لاشين، دونك دابا غنحاولوا ناتاكيو كيف ما وعدتكم دوطخ شونتيي اسافوار دوطخ ميتي. غنشوفوا ان شاء الله تري بروشينمون لو ميتي ديال لا بنك باش تعرفوا الناس اللي بغاو يخدموا في البنك اكسيتيرا. غناتاكيو لو شونتيي ديال لا لونغ فرونسيز، الناس اللي بغاو يتعلموا الفرونسي. ان شاء الله زعما حنا غاديين بشويه بشويه. وعام داز دغيا. شكرا بزاف على التتبع ديالكم هذا العام هذا. شكرا على الناس اللي كيكومونطيو، الناس اللي عندي في لو جروب فيسبوك. المهم الله يسهل اموركم كاملين وبالافاده ان شاء الله، والله يجمعنا ان شاء الله ديما على فعل الخير وعلى الاستفاده، ونعاونوا بعضياتنا، نبقاو ديما كنحترموا بعضياتنا، والله يسهل اموركم. السلام عليكم المتتبعين ديال قناه بغيت نخدم. اليوم ان شاء الله غندوي لكم على واحد الخدمه اللي سي لا بروميير فوا اللي كندوي عليها في لاشين ديالنا. ماشي لا بروميير فوا، مي حيت بون لو ميتي ديال ديليغي ميديكال. دونك بالنسبه للناس اللي انتريسي بهاد لو ميتي، دونك هاد لا فيديو الاولى اللي غتكون على هاد لو ميتي. بيان سور كيف ما درنا مع بزاف د لي ميتي الاخرين، غادي نحاولوا او فور ا مزور